اكو فد تعليق جاني من فد وحدة مقنعة، وهي باعتقادها انه طالما هي مقنعة فهي محمية وغير معروفة. ممكن الانسان يعرف من يقف خلف القناع، يكون عنده احساس بالقصة كلها. جاوبتني بتعليق بطريقة كلش عصبية متنرفزة، من قلت اني من راقب الناس ما تهمن، وكملتها وانا اريد اغيرها، اريد اقول من راقب الناس صار تافها. واعتقد الكل يتفق انه مراقبة الاخرين والدخول بحياة الاخرين هي تفاهة ما بعدها تفاهة، وهو اصلا ممنوع. هاي القصة ممنوعة، يعني بالقانون ممنوعة هاي القصة، فالواحد من يتصرفها يتصرفها بناء على كسر القانون. يعني هاي إذا الإنسان تصرفها، هواية اكو ناس تتصرف هاي التصرفات التافهة، حشاكم حشا السامعين. بس أنا راح أجاوب هاي المقنعة جواب، بما أنه أنتي صرتي عصبية كلش وصيحتي بالتعليق، وهو يبين الواحد يصيح، راح أجاوب الجواب بمثل عراقي يقول اللي جوا أبطه ماعز يصيح ماع.